شوفوا وين وصل الغباء ببعض الشعب الليبي، انه يحط منشور كما هذا. منشور والله حتى الانسان المختل عقليا ما يتجرأش مع الاسف انه ينشره. قال لك هذا شحات جا سب ليبيا ولقوه مقتول الصبح قرب الشكه متاعو كما يقولوا الليبيين. انا وما على باليش باللي ميت خاوتي، قتلوني وانا حي، راني قدامكم يا الليبيين يا الاغبياء. اول حاجة انا مانيش شحات. ثاني حاجة انا في الفيديو هذاك ما قصدش اني نهين الشعب الليبي. نتوما مع الاسف ما تفهموش، اغلبية الشعب الليبي جاهل، وهذا معروف حتى في وقت معمر القذافي الزعيم الاسد ملك ملوك افريقيا، معروف على الليبيين بانهم جاهلين ما يدرسوش والله. وانا كما قلت لكم في الفيديو هذاك خوتي لم اقصد الاساءة سواء الى الشعب الليبي او الى ليبيا كدولة، وانما قارنت بين الجزائر كدولة امنه، دولة غنية، دولة متطورة اقتصاديا، دولة نظيفة ما فيهاش نفايات كما في ليبيا، دولة المواطن يعيش فيها في امن وامان، مستوى معيشي طالع. احنا في الجزائر الحمد لله. وانا من الشعب الجزائري شعب واعي، حيث يعتبر الشعب الجزائري من اكثر الشعوب العربية وعيا وتحضرا، ماشي كما الشعب الليبي مع الاسف، شعب جاهل، شعب متخلف، شعب ما يفهمش، شعب عنده عقلية متحجره. خوتي الشعب الليبي راه شعب جاهل، شعب عنصري، حتى انه الفلسطينيين وما سلموش منه، الفلسطينيين وتعرضوا للاهانات في ليبيا وتعرضوا حتى للضرب. خوتي المصريين تعرضوا للضرب والتعذيب، الجزائريين ثاني ضربوهم خوتي، ضربوا السودانيين، وحاليا راهم يديروا في حمله ضد اعاده التوطين وطرد جميع الاجانب. ليبيا خوتي راهي دولة غير آمنة، والشعب تاعها راه الشعب متخلف خوتي، وانا ما ننصح حتى واحد يروح ليبيا خوتي. شوف في الجزائر عمرو ما بات واحد بالجوع، ما تلقاش واحد جيعان في الجزائر، على عكس ليبيا والله كاين عائلات ليبية يباتوا بالجوع. في الجزائر ما تجوعش، ما كانش حتى واحد يجوع في الجزائر، والحمد لله على نعمة الجزائر، وتحيا الجزائر وتحيا بلدي الغالي. وحنا ما نخلطوش بلادنا كما ديرتو نتوما يا الوحوش يا البهايم. لو ما جيتوش بهايم ما تخلطوش بلادكم وما تقتلوش بعضاكم. شوفوا بلادكم كيف راهي مقسمة، شوفوا بلادكم كيفاش دروك ما كان لا امن لا دولة لا رئيس. نتوما كامل كل واحد يحكم، كل واحد عنده دولة، ميليشيات، القتل، القمع، الفقر، الجوع، السيولة المالية ما كاش. الحمد خير الكلام ما قل ودل، وانتم الليبيين تعرفوا بعضاكم، والشعوب المجاورة تاع المنطقة تعرفكم والحمد لله. التونسيين يعرفوا الليبيين واش يسواو، المغاربة يعرفوكم، الموريتانيين والحمد لله. وتحيا الجزائر ويحيى عبد المجيد تبون، واللهم احفظ هذا البلد الغالي. السلام.